ها ابو العسل، وين رايح اليوم؟ وين رايح؟ اوه والله. والله العظيم جامع، يلا. ابو العسل. يلا. والله صاير رجال. يا عمي. طفر طفر. يلا تمرن. هاي هالقد ما قلت له، هالقد ما قلت له لا تحدب. اسمع من يمي، باع باع، واحد، اثنين. زين ليش هيك الوجه؟ زين الوجه ليش هيك؟ زين انضرب بالجهاز. شنو اللاعب؟ مرة دا اطقك اطيح راسك قدامك العين. صار كابتن، شيء صار كابتن. وشفت لا بالشقه هسه من مخك هنا، والله العظيم اطقه، ها اطلع عيونه، والله العظيم بابا تدفعني فعلا، ها مو يمك، لا ليش تدفعني؟ ايه هاي هو هاي هي هاي شو تسوي يعني؟ هي هيك منتظرين 20 سنة. ايه. العالم خلصت والعشرة خلصت وهو يدور قيمة. صدق. ايه، عندك هذا قيمة تطي؟ مطبوع براسه فيلم الرساله. تعال عمي تعال، ضام لك علاقة مال قيمة. يا اخي طلعت فرحه الزهرة جرح الموزع شكليت. الله يثقلها يثقلها علينا. لعنة أمون عليكم، لعنة أمون عليكم، أمون لن يغفر لكم أبدا. ايش بيه ايش بيه؟ ابو العسل جبنا الهرمون. ايه. الهرمون شو يقول؟ لا لا، شو يقول هو؟ يقول جبنا له هرمون، يقول هرمون، اقول لكم ايش ياكل يا ولد الهرمون؟ قلت له ايش عندك زايد بالبيت ذبله. شيخنا. هرمون. ما ادري. هرمون هنداويه. ما ادري ايش تطونه بالقاعه انتم؟ شو انا كل ما اجي ما ادري شو يصير بي ابو العسل. عشان الدقمه. اسم الله اسم الله، باع شوف بالرقي، شوف بالرقي، شوف. يا ستار يا ربي. خلصنا تمرين. اوه شوي بيض وسياح. هاي شنو هاي؟ كباب. يعني اضرب ابو الخممس من المواكب. للدايت. للدايت سعود. أيوة. يا دايت دايت. ما علي. إي. ابو العسل، افقر انسان شفته بحياتك. والله غير صراحة. الصراحة. صديقي. منو اعرفه؟ هذا واحد يعرفه. ها منو؟ اسمه سرمد. ها سرمد الجادريه. اي والله. وكان يعني تصور رحنا للمرور انا للدائره. إيه؟ ضباط عركوا بيناتهم. لك هذا حتى منزلين عليه بالاخبار. وصل مرحلة من يقدر النوم يصير يا غراب. زين ذا تصيح له سكينة وملح شو يسوي؟ بالعافية حجينا. اسحاق. يسحب.